بما ان اضافه سموزيفاي اللي كنت اتكلمت عليها قبل كده واللي بتتعامل مع الفيلوسيتي كيرف جوه ادوبي بريمير علشان الكيرف ما يفضلش يطلع وينزل معاك وانت بتستخدمه، بقت صعبه شويه في التعامل والناس ابتدت تشتكي منها، وده لان هي دخلت جوه حاجه اسمها بلينكل والموضوع بقى صعب شويه. فانا حبيت ادور على اضافه بديله، ولما دورت على اضافه بديله لقيت اضافه اسمها ايزي فاي، ولكن للاسف لقيت ان الاضافه دي مدفوعه وسعرها مش رخيص. ففضلت ادور لغايه ما جبت لك اضافه. اولا الاضافه دي تحفه جدا، واول حاجه فيها ان هي مجانيه، يعني هتقدر تنزلها وتستخدمها من النهارده بشكل مجاني تماما. وتاني حاجه في الاضافه دي ان هي سهله جدا، اسهل من اي اضافه تانية، علشان اي حد اصلا مش عارف يعني ايه فيلوسيتي كيرف ومش عارف يتعامل معاها هيقدر يتعامل معاها بمنتهى البساطه. وتالت حاجه في الاضافه دي ان هي بتشتغل على النظامين، نظام الماك ونظام الويندوز. فاعتقد ان انا مظبطك النهارده على الاخر، ومش طالب منك اي حاجه دلوقتي غير انك تفضل مركز معايا علشان اقول لك ازاي تقدر تنزل الاضافه دي وتستخدمها بمنتهى البساطه والسهوله. يا اهلا بيكم يا شباب. تعالوا النهارده اتكلم معاكم على برنامج مجاني تماما هيريحك من فكره الفيلوسيتي كيرف في ادوبي بريمير، او زي ما بنسميه في افتر افكتس كده الجراف اديتور. ازاي تستخدم البرنامج ده وتخلي الكيرف ما يفضلش يطلع وينزل معاك بطريقه سهله وبسيطه جدا. اول خطوه هنبتدي نعملها اللي دايما بقول عليها ان احنا هنقفل ادوبي بريمير علشان نقدر نعمل انستول للبرنامج. انا عامل انستول قبل كده فانا مش محتاج اقفل البريمير، انا هنزله بس تحت كده علشان امشي معاكم خطوه بخطوه واقول لكم ازاي تستخدموا البرنامج من اول ما بتنزلوه لغايه ما نطلع من عليه النتيجه بتاعتنا. كل اللي احنا هنعمله دلوقتي ان احنا هندخل على الموقع اللي هتلاقوني سايبه لكم في صندوق الوصف او في الديسكربشن، هتلاقيه ظهر معاك بالشكل ده. وهنا كده اسم البرنامج اوبن كيرف زي ما احنا شايفين. هتنزل تحت كده هتقول لي احمله منين، انا همشي معاك خطوه بخطوه كده. خلينا نكبر بس الصفحه دي. طيب هنزل معاك، ده شكل البرنامج وبيقول لك ازاي تقدر ان انت تستخدمه. لما تنزل تحت كده في حاجتين هنا مهمين جدا بقى. لو انت نسخه اقل من 2025 فانت محتاج تنزل برنامج اسمه ذات اكس بي انستولر. لو انت نسخه من اول 2025 واعلى من كده فانت مش محتاج تنزل البرنامج ده، لان طريقه الانستول مختلفه في النسخ بتاعه البريمير. طيب انا دلوقتي نسخه جديده فهبتدي ان انا اعمل ايه. كده كده لازم هندخل برضو على حاجه اسمها ليتست ريليز. هنا كده هندخل عليها بالمنظر ده وهننزل تحت كده. بص بقى هنا بيقول لك اهو المعلومه اللي انا بقول لك عليها، البريمير 25 واعلى من 25 هتستخدم النسخه دي اللي هي سي سي اكس، لكن بريمير 2024 او اقدم من كده هتستخدم ذات اكس بي اللي هو الاكستنشن بتاع ذات اكس بي اللي احنا كنا بنحطه على ذات اكس بي انستولر وبنعمل له انستول عادي جدا. فالموضوع سهل وشرحته اكتر من مره قبل كده في دروس كتير قبل كده عندي في القناه. طيب انا دلوقتي النسخه بتاعتي جديده فهبتدي انزل تحت كده وهنزل اللي هي سي سي اكس. وهتقولي دي حاجه غريبه احنا مش متعودين عليها. هقول لك دلوقتي بمنتهى البساطه هنزل النسخه كده، هتبتدي تنزل عندي. نزلت بمنتهى البساطه والسهوله، الموضوع يعني ما اخدش معايا وقت خالص. هبتدي ان انا ادخل هنا كده على الداونلود. هتقول لي طب اعمل انستول للبرنامج ازاي بقى؟ دي الطريقه الجديده. هتيجي تضغط كليك يمين وتقول له اوبن ويز هنا كده وتقول له يونيفايد بلجن انستولر. هتبتدي تضغط عليه بالشكل ده هيفتح لك الكرييتيف كلاود. طبعا هنا بيقول لي هتعمل ريبليس للفيرجن اللي عندك. انا مش محتاج اعمل ريبليس دي يعني النسخه دي كانت موجوده عندي قبل كده وهيبدلها لي، انا مش محتاج اعمل كده. انت هتلاقي هنا انستول هتضغط عليها وكده خلاص افتح البريمير بقى وتعامل. فدي بس علشان الطريقه جديده. طيب خلينا نفتح ادوبي بريمير بقى ونشوف هنعمل ايه مع البرنامج الحلو ده. كل اللي انت هتعمله ان انت هتدخل على ويندو من هنا كده وهتنزل على يو اكس بي هنا كده بلجنز. طبعا مش اكستنشنز خلي بالك، لكن يو اكس بي. هتلاقي هنا كده الاوبن كيرف فتح معاك بالمنظر ده وادي شكله اهو. انا ماشي معاكم خطوه بخطوه يا شباب اهو. طيب بص كده الخط اللي ظاهر عندي ده اللينير اللي هو الكي فريم العادي اللي احنا بنعمله نقطه بدايه ونقطه نهايه. في عندي اس كيرف اللي هو ده على حرف الاس ده اللي بيخلي الكيرف بتاعي او الزوم اللي انا بعمله مثلا او السكيل اللي انا بعمله يبقى سموز اكتر. طيب خلينا نشوف كده. اولا انت تقدر تمسك القائمه دي كده وتسحبها تحطها في اي مكان. فانا مثلا هحطها هنا شايفين. طيب خلينا ندخل بقى نجيب فيديوهات عندنا ونبتدي ان احنا نجرب عليها. انا مجهز فيديو هنا كده. الفيديو ده مثلا هجرب لكم تجربة بسيطة كده ونشوف الفرق بين ان انا ما استخدمش البلجن ده وبين ان انا استخدمه. طبعا هنبتدي ننزل الفيديو على التايم لاين بالشكل ده وهاجي هنا كده عند الراجل ده لما بيشوط الكورة طلعت بعيد
زي ما احنا شايفين كده. طيب انا عايز اعمل هنا كده مثلا سكيل، فهبتدي اعمل ايه؟ ممكن اعمل سكيل مع بوزيشن، ودي الميزه اللي موجوده هنا، تقدر تعمل اكتر من كي فريم وتستخدمهم مع بعض. طيب هبتدي ان انا اعمل بوزيشن وسكيل مثلا، ونقول روتيشن، ماشي نجرب. وهبتدي ان انا اضغط على شيفت واتجاه يمين، 1 2 3 4 5 مثلا كده، وهبتدي ان انا ادخل زوم بالشكل ده، وهظبط الابعاد بتاعتي في البوزيشن، وهبتدي مثلا ان انا اعمل كده اهو في الروتيشن. تمام. طيب بصوا كده لما نكبر الكي فريمز عندنا، لما باجي ارجع كده بصوا الكي فريم لينير، يعني ايه؟ النقطه بتاعته ثابته، السرعه بتاعته ثابته اهو. شايفين؟ احنا ممكن كمان نبعدهم عن بعض شويه كده، يعني نخليهم مثلا ايه، خلينا نجرب مثلا نبعد ده كده عن ده، وهبتدي ان انا اعمل كده. فبص كده السرعه بتاعه الكيرف بتاعي اللي انا عملته هنا كده ثابت. لو حبيت اتحكم فيه طبعا من خلال الجزء اللي موجود هنا، انا هبتدي مثلا اعمل كده، هو اقول له مثلا كده، هقول له ايز اوت، وهاجي هنا كده واقول له ايز ان. لو حبيت اتحكم فيه بفتح السكيل بتاعي، بلاقي الكيرف بتاعي موجود هنا كده، الفيلوسيتي كيرف ده، او الجراف اديتور زي ما بنسميه في الافتر افكتس. بص كده لو حتى كبرت وعملت الموضوع بيكون صعب شويه معاك، ومفيش هنا بقى شيفت عشان تثبت الكيرف بتاعك والكلام ده. خليني اعمل كده مثلا، وابتدي اعمل سيلكت على ده. بص وانا بتحكم كده وبتحرك الكيرف بتاعي بيطلع وينزل. طيب وانت عليك ايه بده كله؟ كل اللي انت هتعمله دلوقتي ان انت هتقف في مكان في النص بين الكي فريم الاولاني والكي فريم التاني كده، وتيجي تختار مثلا الاس كيرف ده بالشكل ده، وهاجي هنا كده بيقول لي ان انت هتطبقه على الاثنين دول او على الثلاثه اهو، بيقول لك البوزيشن والسكيل والروتيشن. فهبتدي ان انا اعمل كده، هضغط عليهم بالشكل ده، وهاجي هنا كده واقول له جو. طبعا لازم تكون واقف في النص زي ما بقول لك، واجي كده واضغط جو. بص بقى عدد الكي فريمز اللي هو عملها عشان يبقى الكيرف بتاعك او سوري الكي فريمز بتاعتك سموث في الحركه. بص كده شايف سرعت ازاي؟ بص شايف السرعه اختلفت ازاي؟ طيب خلينا نجرب حاجه تانية. لو انا وقفت هنا كده وغيرت ده مثلا وخليته يبقى بالشكل ده كده، برضو انا بعمل معاكم عشان اوريكم بس ان الموضوع بيكون مختلف. لما بتيجي تضغط هنا كده وتيجي تضغط على جو كده، السرعه هتكون مختلفه بتاعه الدخول. بص شايف اللي حصل؟ اسرع بكتير في البدايه وهدي في النهايه. بص اهو. طيب خلينا نجرب كمان حاجه. العب بقى في الكيرف ده زي ما انت عايز بمنتهى البساطه، بدون بقى ما تروح للكيرف ده وتقعد تنزل وتطلع من هنا، الموضوع بيكون صعب. طيب انا هبتدي اعمل اس كده، بس هخليه سموز اكتر. يعني بصوا كده هخليه سموز اكتر بالشكل ده مثلا. خلينا نزود كده الجزء اللي من تحت، ماشي. وهبتدي ان انا اضغط هنا برضو واقول له جو اهو، فتقدر بقى تعمل حركات زي ما انت عايز. شايف؟ فالموضوع خطير، يعني الموضوع تحفه جدا اهو. وهنا على فكره تقدر تضغط على نيو بريسيت وتسميه الحركه اللي انا عملتها دي، هسيبها كبريسيت جديد مثلا. فاقدر اكتب هنا مثلا زوم ان، اكتب اي حاجه، اكتب اللي انت عايزه. هكتب مثلا سموز مثلا زوم اهو. فانا كده سيفت الشكل ده هنا، ده الاس، ده الشكل اللي انا عملته، وده اللينير العادي. يبقى اي شكل تقدر ان انت تعمله وتحتفظ بيه كبريسيت جاهز عندك، تقدر ترفع بقى اللاينز دي لفوق. وعلى فكره بص كده لما تيجي هنا كده في، تقدر ان انت تعمل يعني زوم اوت كده على الكيرف بتاعك علشان تقدر تعليه لفوق اكتر. وهنا كده تقدر تعمل كده، يعني تقدر تتحكم فيه زي ما انت عايز. ولو عايز تعمل زوم ان تقدر تضغط على البلس اللي موجوده هنا، يبقى دي ماينس عشان تصغر كده وتشوف الكيرف بتاعك بشكل افضل، وتقدر ترفع وتنزل زي ما انت عايز. هضغط لينير مره تانية، وابتدي هنا كده ان انا اكبر عادي جدا. خلاص اتفقنا. طيب لو انا جيت رحت ضغطت هنا على الجزء ده، مفيش حاجه هتتغير. لازم تلغي الكي فريمز اللي انت عملتها هنا. يعني حتى لو انت واقف في النص كده وضغطت على اللينير وجيت ضغطت هنا، مفيش حاجه هتتغير، فلازم تمسح الكي فريمز اللي انت عملتها. فدي برضو معلومه مهمه. طيب في كمان حاجه مهمه تاني. لو ضغطت على الثلاث شرط اللي موجودين من هنا ودخلت على السيتنجز هنا كده، تقدر تغير من هنا اللي انت عايزه. يعني تغير شكل البرنامج اللي قدامك لو انت زهقت من شكله، تغير الالوان. يعني مثلا حابب اللون ده مثلا، وابتدي ان انا اعمل كده، فهتلاقي الالوان بتاعتك اتغيرت بالشكل ده. لو دخلت تاني على السيتنجز هنا كده، تقدر الجريد دي تخليها 8 في 8 بدل ما هي 4 في 4 مثلا، وتقدر تخليها جريد بدل ما هي ليست. يعني بيدي لك شويه اشكال كده. فيعني الموضوع بصوا سهل ازاي، اي حد حتى لو مبتدئ يقدر يتعامل معاه بمنتهى البساطه والسهوله. وطبعا انا عشان عارف ان انتوا بتحبوا الحاجات المجانيه، فكل شويه كده بجيب لكم حاجه مجانيه تكون حلوه جدا.
طبعا يا شباب بتمنى ان الدرس بتاع النهارده يكون عجبكم، ولو عجبكم يا ريت نضغط لايك على الفيديو ده ونشيره في وسائل التواصل الاجتماعي علشان الكل يستفيد. وطبعا ما تنساش تكتب لي كومنت، ما تبقاش بخيل، انزل اكتب لي كومنت كده هل الفيديوهات دي بتعجبك ولا لا. واللي لسه ما اشتركش في القناه انزل دلوقتي اشترك في القناه وفعل زرار الجرس عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديده. شكرا ليكم يا شباب، واشوفكم في درس جديد.